قسما بالله وربي شاهد عليا، وكنطلب من المغاربة كاملين اللي تعاطفوا معايا وداعوا معايا، وانت واخا ضحكتي معايا. نقول لك واحد الحاجة نور الدين، مرحبا. المغرب كله معاك، عارف المغرب كامل معايا، ما كل احتراماتي لهم كامل. اقسم لك يمينا انت المغرب كله كيحبك نور الدين. شوف انا ملي انا عارف منك، انا اصلا ملي شفتك كتهضر عليا بهذاك السوء وكذا وهادي، شنو قلت انايا؟ انا بقيت نضحك، تقول دابا الياس قلبه بيض، قلبه كبير، قلبه بزاف د الحوايج، اصلا قلبه كبير، انا عارف شنو كاين. واحد اللحظة رجع لي تمتم، انا بقى فيا الحال ودموعي سالو وكذا. وعلاش؟ حيت انا اعز حاجة. شكرا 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 شكرا، تنبوس خويا والله ما تبوس، حلفت بالله حتى انا حلفت تتغفلني، ماشي موسى راه صاحبي. Donc شوف دابا انا ولا ما قلت، انا قلبي كبير مع الناس، عارفك، ما عمري اديت شي ود الناس، ما عمري اديت شي ود الناس jamais jamais jamais. قبل ما ندخل ال social media انا كنضرب تماره، كنخدم، كن naviguer على راسي، كن naviguer على خوتي باش ناخذوا دعابة، باش نخرجوا على النص واحد الدعابة. سمير غانم، مرحبا. داك الحمار كيفاش هزيتي؟ منين هزيتي؟ واش من كرش ولا راه نقول لك شنو المشكل؟ القوة اللي عطاك الله باش عمر شي واحد العالم، باش نخرجوا شوية على الموضوع ونكملوا. القوة ديال الله عز وجل. انا باش حكمتيه نجيك نيشان، والحمار حاشاك حاشاك هزيتو وقع فيا الحال. لا واش من كرش؟ لا لا عادي، هزيتو كامل. راه بدا يضحك، هو راه كيضحك من الشيشة، ما عاودش الاعادة. هو قال دابا مع هو حمار، قال اول مغربي حس بيا حمار ولعب معايا ودوخني دار لي دواخه، فرح. انا كنقول لك كيفاش تبارك الله ديك القوة. هذاك الحمار حاشاك باش هزيتو، مشيت نقلب عليه، هزيت واحد الزبالة ديال الثمن باش نطلب منه السماحة. المغاربة قالوا لي سير قلب عليه، طلب منه. علاش مالك اش درتي لي؟ راك فرحتي. علاش اسيدي درتي بيه وفرحتي؟ ما تبقاش دير على كاع المغاربة. هذاك الحمار راه كان اسعد حمار في العالم، هزو انسان ودار بيه بحال الدري الصغير دار لي دواخه. هادشي علاش سولتك عليها، ما تبقاش دير على كلشي. كمل لي اخويا نور الدين، وشرف ليا. الله يحفظك ليا، انا شرف ليا. وانا فاش يلا خرجت حيت كنت مشدود، فاش يلا خرجت بانت لي ديك التصويره ديالك وانا نضل نضحك، قلت واقيلا Photoshop نور الدين يموت كذا. اما مني صيفط لي مروان في message قال لي لا صاحبي الياس واقيلا راه بصح، قال لي الشريف، وكا اول message نوريك التليفون، قال لي الشريف، قال لي واقيلا راه بصح، انا فين بقى فيا، قال لي واقيلا راه بصح. تم شوف صيفط لك audio جاوبتيني الصباح وجهد الله. شوف هو ابتلاء من عند الله عز وجل، الله اكيد الله سبب لي ذاك المرض اكيد، ولكن ماشي الله اللي اداني العبد، ولكن الحمد لله على كل حال. نطلب منك واحد الطلب. مرحبا. واخا بال mode ديال نيبه وصوت نيبه. مرحبا. هذا اللي دار لك التوكال، بغيتك قدام المغاربة قول لي انا مسامحك دنيا واخره. اقسم بالله تمسامح له دنيا واخره. هذا طلب واخا mode ديال نيبه، ولكن بغيتك المغاربة كاملين تقول لي ما انا مسامحك دنيا واخره. والله تمسامح له من القلب الخالص. الحمد لله. الحمد الغلط وارد في الحياة، الانسان كيغلط. كمل اخويا نور الدين، كمل اخويا نور الدين، نمشي ن charger التليفون. سير خذ راحتك. المشكل اخوتي المغاربة اللي كاين، المشكل خوتي المغاربة المغاربة راه ما كنتش عليك، تعاطفوا معايا بزاف اخويا، تعاطفوا معايا بزاف، وشكرا بزاف على الدعاء ديالكم والتضامن ديالكم، كلشي تضامن معاك. واخا الحمد لله، واخا الحمد لله على قبلك يا ربي سمح لي، واخا ما رضيتش بالحكم ديال الله، ولكن المغاربة فرحوك، تيقولك بحال اللي حنا واقفين معاك، فهمتيني، بحال اللي حنا واقفين معاك. ولا واحد الانسان 20 عام وانا كندريني، كن naviguer على راسي، كنخدم في لوزينات، كنضرب تماره، كتخسرها شلايط، تخسرها عواصر، خلاص تخسرها بزاف الحوايج. كيجي واحد الانسان يأيدك، علاش؟ حشومه. انا ما عمري اديت شي ولد الناس في حياتي، كنقول اخوتي المغاربة وكنفتخر بها. علاش قلبي ابيض؟ ما كناديش ولاد الناس، ما كناديش ولاد الناس اصاحبي، بعدو من ولاد الناس اصاحبي، بعدو من ولاد الناس ماكم اصاحبي. انا راه مريض وكنهضر معاكم كنتلعب، بعدو من ولاد الناس اصاحبي. خلي ولاد الناس يمشيو يخدموا على والديهم، خلي ولاد الناس يمشيو naviguer على راسهم، خلي ولاد الناس يمشيو يخدموا على وليداتهم اصاحبي. انا كنت نخدم، كنضرب تماره، capable في الخدمة ديالي، capable، خدمة والسكات، خدمة ديال القهاوي، خدمة اصلا نكون خدام كنضرب تماره، هذا ديال القهاوي ما هضرش معايا وسط الخدمة، انا هضر معايا في الخدمة، وسط الخدمة هضر معايا على الخدمة، فهمتيني، هضر معايا على الخدمة، كون capable وكون راجل وجيب بدراعك وحلل نهارك، حلل نهارك وبعد ولاد الناس، بعد ولاد الناس اصاحبي. حشوم عليكم اصاحبي، حشوم عليكم. واش انا الشكي؟ شنو قلت لك؟ قلت لك جيت فاجي. شوف اقسم بالله، شوف شوف انسان يضربك، انسان يجيب واحد حاسك واحد الموسيقى تاعو قدامه وانت كتشوف، ما يبقاش فيك الحال، ما يبقاش فيك الحال باش يغدرك. يغدرك علاش؟ في الماكلة. دابا انا مثلا داك الدري اللي طرا لي مع المشكل، واخا ما باغيش نجبدو هاد الهضرة، هضره جابت هضره، نعطيك مثال بسيط. انا داك الدري كون كنت خبيت انا اديه في الماكلة، نقول لها اجي نتصالحوا ونجيب لي كبسة وناديه في الماكلة، ولكن انا حنت كاع ما خبيت، مشيت خرجت داك الشيء اللي فيا باش المغرب يعرف بان انا ما عنديش اختي. نور الدين فاش دابا طالع حتى وانت déjà كتعرف انا عندي اختي. لا ولا ما كاين لا اخت لا ولا. شوف واحد القضية خويا الياس، مع كل احترام، هذا موضوع جاب موضوع. شوف. انا كون بغيت نادي لك انسان نادي في الماكلة، ولكن انا ماشي خبيت، انا حصلته وضربته. اسمع نقول لك واحد الحاجة، عارف اللي كاين. شوف فيا مزيان، شوف فيا مزيان، شوف فيا مزيان. دابا انا عزيز عليك ياك، عرفتي القلب ديالي وعرفتيني مزيان وهضرتي معايا في الخاص ياك. خذ ما تبقاش في راسك كاع. شوف بقات لاصقه، شوف ماشي مشكل. donc اسمع، المعدة كضرني، ماشي مشكل. شوف انت خصك تخدم عقلك، والله انت مخدمو اكثر من انشيلوتي. شوف ماشي مشكل، ماشي مشكل، غادي مركز. شوف الاخر يخدم عقله، انتم ولاد البلاد، واحد يشد الثقة والاخر يشد الثقة. هادشي اللي كاين اخويا. انا راه انا راه حتى stop ما كنوقفش فيه وبين البوليس، ما كنبغيش نشوف، ما كنبغيش نتلاقى مع اللي ما كنبغيهش. انا حتى stop قسما بالرب اخويا، والوالدة هي قدام غيتلاقات لي واستقبلت لي احسن. الله يخليها ليا، الله يخليها لي. ولي واحد الرسالة غنقول لك واحد النقطة، الله يخلي لي ميمتي والله يخلي لي الوالد، تكرفسوا معايا في هذا العام قل شهر، تكرفسوا bien، والحمد لله، الحمد لله بجهد الله، بجهد الله حنا كنتعناو بالله في هذا الشهر ان شاء الله، بجهد الله ناوي ان شاء الله نصيفط الوالدة والوالد وجداتي احسن رضا للعمرة ولا الحج. انا ما عرفتش واش العمرة واش حج، المهم استطعت باش نجمع واحد المبلغ تكرفست عليه مني خرجت من الحبس باش نزازيهم، وغنصيفطهم ان شاء الله للعمرة في هذا الشهر، ويا ربي وفقني. هذا هو هادشي اللي باغي انا. ودعاء اخر مهما بديت ندعي الله يطلق جميع السجناء اللي في السجن، خصوصا سيدي موسى، والله يشافي جميع المرضى. مثال منهم خونا الشينوي اللي داروا لي التوكال، عرفتي شنو يدير لخوك التوكال، وراك لك الشرف، شرف الحمد لله. عرفتي علاش؟ حيت الرسول عليه الصلاة والسلام تا هو داروا لي التوكال، تا هو كان توكل. انا السبب ديال التوكال شنو هو خويا الياس؟ السبب ديال التوكال على ما تيقول راسي وعلى ما حلمت. السبب ديال التوكال ما بغاوش يشوفوا نور الدين الشينوي، جميع الاطفال تيحبوا نور الدين الشينوي، باقي دابا كلشي كيحبك، جميع المغاربة كلشي دابا باقي كيحبك. لقى هذا نسلم. واش النصيري فاش دار الاحتفالية ديالك هو الرحيمي، مرحبا، راه كلشي كيحبك. انا راه كنت في الحبس وكنتفرج وفرحت، قلت نور الدين النصيري داير هكا، قلت نور الدين شو قلبه ابيض مسكين يتيم، فرحت انا، فرحت الحمد لله. هو الرحيمي فاش داروا انا فرحت، راه كيحبوك الناس. وشي دوك الناس الشربه راه ماشي اي واحد، لا انت حبيتك انت، حيت انت فيك شي حاجة اللي عطاها لك الله زوينة حبيتك، ما الواحد اخر ما جاش. لا لا لا، وداوي معاك ولا داوي معاك. والمهم تحيد لي مضاضه. الله يحفظك، الله يحفظك. لا ما نطايفش معاك انا نور الدين، تغلبني يا صاحبي. حقا شكون اللي غلبت ولا انا؟ انت دابا انت. لا تتصح والله تنغلب. لا دابا انت. راه ديك الليل. لا دابا انت. واش الا ما كنت صح من ظالم والله يلقى لي وسول عليا الدراري ولاد جديدة كاملين قبل ما ندخل السوشيال ميديا، راه كنت اكبر سلقوط في هذه المدينة. شوف الياس، راه كانوا القباح كندخلهم ينعسوا مع المغرب، راه انا كانوا مكنين عليا منيمهم مع المغرب. شوف الياس، ولكن انت خويا كنضحك. اسمع نقول لك، انت انسان زوين، انسان ولد الناس، انت زوين، انسان محترم. قضية اخرى، شوف حنا متيهمناش ديك اللعيبة ديال الناس، راه عارفينك كتضحك، عارفينك ضحوكي، عارفينك هبيل، عارفينك حمق، ولكن فيك الفعال ديال الرجال. فهمتيني؟ كدوي انت حمق ولكن فيك الفعال ديال الرجال، كدوي بحال ميسي، حمق ولكن فيه الفعال ديال الكويريه. الله يحفظك ليا اخويا. شي كيفاش التعادل، شي كيفاش التعادل، ها كاين شي تكاين ولا ما كاينش نور الدين؟ مع ايوا راه التهارم وانا هارم، راه حنا بجوج صحاب، ماشي تجي نقص منك ولا تنقص مني، بارك مع خوك. سبحان الله، فاش صيفط لك سبحان الله كنشوف انا الياس اليوم، كنشوف الياس وليلة الجمعة عملتي كنشوف انا الياس. اجي حقا قول لي غدا صلاة الجمعة انا وياك. لا نقدر نصليها في سيدي يحيى الغرب ان شاء الله. لا بغيتي تبقى هنا ما عنديش، نصليو ابراهيم خير. اقسم بالله تا عندي طبيب حبيبي، عندي طبيب. حتى انا غدا عندي عملية مع الصباح هادشي ديال حسابيه، باغي نحسب شحال دخلت وشحال خسرت. رجل دابا شوف شي الدري اللي صيفطتو مشى جابك كاري صاحبي، مني غنساليو stream غيرجعك في هاد الليلة. ما عنديش المشكل، غترجع ناعس دير شوف انا غترجع اللور وغدير الفوط على وجهك، غيدير يخدم القران، تلقى راسك في الدار تنعس. غدا الصباح تفطر فطير نقي زوين صحي، الخص الخيار، ركز ليا على هادشي، على الخضروات. الله يحفظك ليا. الخص الخيار الطبيب. الله يحفظك ليا، الله يحفظك. وراك عزيز اخويا. قضية اخرى عاوتاني اللي هاد الجمعة كنشوف انا الياس المالكي مع نور الدين الشينوي zéro تخسر الهضره، هذا افضل من عند الله عز وجل. يا ربي. حنا jamais نخسروا الهضرة مع شي ولد القحبه. والله تتسبقت ليا، والله تتسبقت ليا، والله تتسبقت. واش كعيني دابا انا مريض. ها عطيتيني. مريض. طالع بيا سيدي ربي سي ايوب، وطالع بيا سيدي ربي سي ايوب. كاملين. باغي نخرج الكور. بلاتي. باغي نخرج الكور وطالع بيا سيدي. احسن سيرون عندك. سد الباب. طالع بيا سيدي ربي سي ايوب. الحمام هذا. سي ايوب نخدم حتى الفرفاره. لا. وشوفها بعدا تقدر تعجبك، راه من التحت. خدموها. خدم سير brancher لي الخيط لهيه. لا لا انت فين غادي؟ مالا بوله غادي بها الفوق، راه دير تما غتلقى ثلاثة البوطونات وراك على وحده. ترى صاحبي شينوي والله انت فين اخويا؟ شو البريكه ابو تريكه، شو كيخدمت، شو كيدير. بارك عليك مزيانه. صافي نقص شوية وقد قد. دير المغرب، دير المغرب بلايز بلايز. لا هادي تنسالي وهادي تسمعني باقي الفيلم داير. باقي الفيلم. ترى خويا نور الدين جا عندي. هاي نور الدين الشينوي العالمية. بلايزا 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 اوكو بوسو بوسو. واش انا الشينوي اللي شافوا العالم وشافوا يوسف النصيري والرحيمي والنصيري داروا احتفالية ديالو هنا في الحبس، غنجي راه شرف ليا انا نبرك حداك. تحياتي لهم، تحياتي لهم كاملين كاملين كاملين. لا نايف اكراد لا لا كاملين. وتحية الشعب المغربي وتحية السيد الله ينصرو ملك البلاد، الله يشافيه الله يطول في العمر ديالو ان شاء الله. حبيبنا مولاي الحسن، مولاي الحسن ان شاء الله. وحنا بوصية ديال حسن الثاني، حسن الثاني رحمه الله. اقسم بالله العظيم ان اخلص لله وملكي وان اتفانى في خدمة وطني وان انفذ الاوامر قائد الاعلى صاحب الجلاله نصره الله. الله الوطن الملك ديما المغرب. بلايزا بلايزا بلايزا. الله اكبر. تحياتي. شوف واقسم بالله قرب حدايا نور الدين، وانا ونور الدين باركين هنايا، ودابا ينوض شي حرب ما بين المغرب والجزائر. اقسم بالله تنوض شي حرب بين المغرب والجزائر. حنا شوف حنا باركين دابا، حنا باركين. لا ما لقاوناش من الصفوف الاولى في وجده في الحدود ولا في العيون في الداخلة في هذيك الرجاء، عرفتيها؟ بصراحة نافيق على بلادي انا تنموت انا. باش انا مالكي نطاكي عليه 60 قرطاسه بقى ديروا هاك، بقى واقف من الموت 60 قرطاسه محدودة. انا راجل شنو اليميت قتلوني انا. مبارك حق انا مثلا دابا انا المغرب لا ضارباش مثلا مع الجزائر، اخبارك اش غنمشي عند المغرب نقول لهم؟ غنقول لهم تعطوني الطيارة وغنهبط الفيلا اللي ساكن فيها الرئيس ديال الجزائر طبون، فين ساكن غنهبط عليه كاميكازي نقتل القحبه. دريويش فهمتي؟ غنهبط عليه كاميكازي ماشي على الجزائر. غندير كيما دارت ميريكان، كيما داروا داك الشيء يقولوا ليه المصري اللي مشى مع بن لادن. مصري واعر واعر بن لادن سعودي. لا بن لادن. المهم ما نبقاوش نعاودوا سميتو بزاف، نقولوا ليه اسامة. شنو سميتو داك الدكتور المصري ديال العينين؟ ايمن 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 ايمن. المهم ايمن سميتو ايمن شي حاجة. الدراري هنا عندي ما عرفتش متبعين ولا لا. ماشي ايمن الدراجي، والله يهديكم كيف كيعرفوش. ايمن طهراوي هذا كان طبيب مصري، كان طبيب جراح. الظواهري كان طبيب جراح ديال العينين، احسن طبيب في مصر انذاك. ومني بان لي بن لادن مشى للسودان، مشى عنده ولا هو اللي يدلي النية ديالو. سبحان الناس في سبيل الله، النصر من عند الله. والى اليوم حيت القذافي قال واحد المقولة: البطل لا يموت، الثوري لا يموت، الرجل لا يموت، المناضل لا يموت. تشي كيفارا دابا مات، لا الله يرحمه مات، ولكن باقي معنا. نيلسون مانديلا مات، الحسن الثاني مات، باقي معنا الى يومنا هذا بروحي ديالنا. صدام حسين هو معنا، هو باقي معنا. الرجال كيبقاو ما كيموتوش، اخاي، دي حاجة باينة. خويا نور الدين شرف كبير ليا، الله يحفظك ليا خويا، ونسالوا الله عز وجل الشفاء العاجل. امين. انا الكلمة اللي غنقول لك كصديق ديالك في هذه المحنة هي ما تخافش وراه ما عندك والو، وحزه ودوز. السلام عليكم. شكرا اخويا. اجي لونا اسي طالب، خليها تطلع تبرك فوق ولا خرجها برا، خرج دين تما الشاكي تما تشكي يلاه تحلت، رد بالك من التشكي. الله تعالى الدفعات اخويا حلاوة، الدفعة على الاخر دفعه واحدة. والله تضغطت الجهد اصاحبي. شرب ولا لا؟ كيعيش اصاحبي. ها؟ شرب ولا لا؟ ما كنشربش، ما كنشربو مناضل. واش كتشرب؟ اه راه نشرب والله تنشرب. شرب ليا. ولا تسحب ديك قال لك فيها براوات ولا شي. ايوا الحمد لله على كل حال اخي الياس. شوف شوف. تشرب مع راسك اصاحبي. شو الا بغيت تبرد. الشيء باغي تبرد. ناري هبط لي مزيان، الخير ديال الله هذا. نور الدين. خويا نتمناو نطفيو شوية اخويا هذيك حتى طير لي التبويقه، البرد مرحبا. كيطير التبويقه. راحتك. والله العظيم اخويا نور الدين غنحل الشرجم، البرد اخويا طير لي التبويقه، غيطير لي التبويقه. الشرجم النافذة مبشورين حنا باركين. بالنسبة للموضوع الدراري اللي بغيت نناقش معكم انا والشينوي اليوم، وعلاش جا عندي نور الدين الشينوي. البارح صيفط لي message audio في stream، جاوبني الصباح، دوينا appel. خويا نور الدين علاش؟ حيت حاله مستعجله، السيد مريض، دويت معاه appel. كي داير اخويا نور الدين؟ المسامحه. قال لي هو المسامحه، راه حنا راه خوت. قلت ليه غتجي جديدة ترتاح. الله يحفظك ليا. قلت لي ما نديروش stream، غتجي غترتاح. قلت لي غتجي غنمشيو لمازاغو ونبركو. قال لي لا ماشي مشكل، قال لي نديرو stream. Oui كذبني، قال لي ماشي مشكل نديرو stream، حيت انا باغي نعاود للدراري على الغدر ديال الاصدقاء وعلى اللي كتصرف فيه الخير وكيوكلك وداك الشيء. قلت لي مرحبا خويا نور الدين. وها نور الدين جا، وباش نور الدين ما يقولهاش انا اللي غنقولها. مرحبا. نور الدين اليوم.